سلام يا مغامرين، كيفكن حبايب قلبي؟ اليوم رجعت لكم بمقطع جديد معاكم أنصاري. يا مغامرين، تواصلت معي فتاة من هذا المبنى اللي خلفي وعم تقول انهم عم يشوفوا اشياء جدا غريبة عم تصير بالليل بعد الساعة 12 بالليل لما يطلعوا على البناية، اصوات غريبة ومخيفة من داخل درج الانقاذ. درج الانقاذ يا مغامرين باختصار لما يكون في مجمع كبير بيكون في اسانسير وبيكون في درج للانقاذ في حال صار حريق، هذا بيقدروا يخرجوا منه. يعني هذا مهجور طول ما ينبنى هذا البناء، لوقت ما يصير حريق بيقدروا يخرجوا منه. اذا ما صار حريق من 10 سنين 15 سنة ما حدا بيدخل على هذا الممر، فهو بيكون مهجور من الابو وانتم طالعين لفوق. اليوم ان شاء الله مثل ما شايفين البنت كاتبت لي عن طريق الايميل، عم تقول لي انا بطلب مساعدتك، هي بنت تركيه وعم تقول لي لازم تعرف لنا شو قصه هالاشياء المخيفه اللي عم تصير بعد الساعه 12 بالليل. يعني بعد الساعه 12 بالليل عم يخافوا يطلعوا على بيوتهم. اليوم ان شاء الله رح نشوف شو هي الاصوات، لانه بالممر هذا مو موجود كاميرات ابدا، فقط بالممرات الخارجيه. خلينا نمشي ونفرجيكم شو راح يصير هلا ان شاء الله. راح استنى. يا مغامرين هلا بدنا ندخل لمكان ما نصبنا الكاميرات بس بدون ما نطلع اي صوت. شايفين هذا هو مخرج النجاة، تطلعوا هي الانذارات اللي موجودة هون. تعال لازم نشوف هذا الشبح هل هو موجود جوا او لا. في شيء الله اكبر. طلع نمشي. شوفوا ليك وين، شوفوا شفتوا مبين عليك. الله اكبر. يا الهي يا الهي. شفت شكله. الله اكبر. يا بده يهجم انتبه، بده يهجم. اسمع شو لازم نعمل، لازم نفوت لحتى نعرف شو هذا الكلام. شكله خطير ومخيف كثير. كأنه ما في حدا، مو مبين في حدا. تعال خلينا ننزل. شلون بدي يكمل هادي؟ سوين
قادر نلاقيه. هذا شكله كتير غريب وأصابعه طويلة ومخيفة. ما بعرف شو هالكائن الغريب هذا. على كل حال رح خبر البنت بهذا الموضوع ورح نطلع من هذا المكان بأقصى سرعة يا مغامرين. يا مغامرين لا تنسوا من اللايك واشتركوا بالقناة حتى تشوفوا جميع المقاطع المرعبة بهي القناة.